الفصل السادس. أنت أيضا جزء من هذا يا أمي. كتبت بيتي كراوزك في الجزء الثاني من مذكراتها اعتقلني أو أطلق سراحي عن وفاة ابنتها باربرا إيلين في 27 من عمرها بسبب سرطان الثدي. آخر مرة داهمني فيها الصداع النصفي كانت في وحدة الرعاية التلطيفية منذ ما يقرب من 3 سنوات، عندما أخبرني الطبيب المسؤول أن علي أن أخبر باربرا إيلين بأنه لا مانع لدي إن هي أرادت أن تموت. قال برفق: إنها تريد إذنك في الموت. كنا في غرفة خاصة مصممة لأولئك الذين هم مثلي، أكثر البشر بؤسا على وجه الأرض. صحت فيه وقد صدمني وروعني الاقتراح وحده إلى الجحيم بتلك الفكرة. لن أعطيها إذني في الموت، لا أسمح بذلك. انهرت عند تلك النقطة وبدأت أبكي بجنون. انتظر الطبيب بصبر، كان معتادا رد الفعل هذا، كانت تلك وظيفته. قال: سيدة كراوزك، أظنك تفهمين أن معاناة باربرا إيلين ستتضاعف فقط من الآن فصاعدا، ساعة بعد ساعة. إنها لا تعاني، لقد بدأت بالتعافي. تحدثت إلى شقيقتها وأبيها هذا الصباح، والتقت أصدقائها بالأمس فقط، وكانت تتحدث مع طفلها الصغير وتعانقه. كانت تلك هدية منحتها لأحبائها لتودع الجميع. أنت الوحيدة التي لم تودعها بعد. إنها تريد أن تفعل هذا الآن، تريد إذنك في الرحيل. أوه، أرجوك لا تفعل. من تظن نفسك، الرب؟ أنا لك أن تعرف أن هذه هي ساعة مماتها. ثم لجأت إلى التوسل. أعطني 1 أيام أخرى، أرجوك أعد توصيلها بالمحلول الوريدي. إنها لا تريده. عليك أن تتحلي بالقوة كي تمنحي ابنتك ما هي بحاجة إليه الآن. إنها تحتاج منك أن تساعديها، أن تسمحي لها بالرحيل. هذه هي الطريقة الوحيدة التي يمكنك بها مساعدتها الآن، أن تسمحي لها بالرحيل. كان الصداع بشعا لدرجة ظننت معها أني قد ألاقي حتفي قبل باربرا إيلين، غير أن ذلك لم يحدث. بحلول المساء التالي كنت قد تعافيت كفاية لأخبر ابنتي بأنها إذا كانت سئمت من المرض وتريد الذهاب فلن أحاول منعها بعد الآن. أمسكت بيدي وأخبرتني أنها ستنتظرني أينما ذهبت، وتوفيت في ذلك الصباح بين ذراعي، وشقيقتها مريان تحتضنها أيضا، وأبوها بجانبها كذلك. كنت أنا طبيب الرعاية التلطيفية في ذلك المشهد. أتذكر باربرا إيلين بوضوح، الفتاة المتدثرة في فراش المستشفى تحت النافذة في أول غرفة على يمين الردهة عند دخولك الجناح من المصعد. كانت هزيلة، استضاءل حجمها ليصل إلى حجم طفل شريد بسبب سرطانها القاتل. لم تتحدث كثيرا وبدت حزينة. لم يكن لدي أي علم بماضيها باستثناء التفاصيل الأساسية لمرضها. شخصت حالتها بأنها مصابة بسرطان الثدي الالتهابي، وهو نوع يصيب الشابات وله توقعات سيئة بشكل مخيف. اختارت رفض جميع العلاجات الطبية التقليدية، وهو القرار الذي لم يكن تعسفيا تماما بالنظر إلى تشخيصها، ولكنه غير اعتيادي أيضا. تنطوي مثل هذه القرارات دائما على أكثر من الحقائق الطبية المجردة،
وكان إحساسي هو أن هذه الفتاة تشعر بعزلة تامة، وأنها شعرت هكذا طوال حياتها. أردت في بعض الأحيان أن أهدهدها وأواسيها بين ذراعي، كما يفعل المرء مع رضيع أو طفل صغير. كنت قد تحدثت مع بربرا إيلين بعد جولة الصباح في اليوم الذي حكت عنه بيتي كراوزك في مذكراتها. سألتني: كم تبقى لي من الوقت؟ ليس طويلا. كيف تشعرين إزاء ذلك؟ لقد اكتفيت. هل تعطيني شيئا يبقيني على قيد الحياة؟ المحلول الوريدي فحسب. من دون السوائل ستموتين في غضون يوم أو يومين. هل تريدين منا إيقافه؟ لم تقوى أمي على تحمل ذلك. يخاجلني شعور أنك دائما ما تعتنين بها بطريقة ما، لذلك قد يشق عليك فعل ما تريدينه الآن، لكنك لم تعودي مضطرة إلى الاعتناء بها. ما الذي ستفعلينه إن اعتنيت بنفسك فحسب؟ سأنزع المحلول الوريدي. أنا أحترم مشاعر والدتك، هذا أمر قاس جدا على أي أب أو أم، ولا يسعني إلا تصور صعوبته التي لا تحتمل. لكنك مريضتي هنا، ومسؤوليتي الأساسية هي اتجاهك أنت، لذلك إن شئت فسوف أتحدث معها. التقيت بيتي كراوزك مرة أخرى مؤخرا للحديث عن حياة ابنتها وموتها. كنا قد تحدثنا قليلا بعد وفاة بربرا إيلين، عندما كانت بيتي كراوزك حزينة تبكي ابنتها وتحاول فهم سبب موتها قبل الأوان بوقت طويل. وقد حكيت لها عن فهمي للعلاقة المحتملة بين الضغط النفسي في الطفولة المبكرة وزيادة خطر الإصابة بالسرطان لاحقا. بعد ذلك بفترة وجيزة تلقيت نسخة من الجزء الأول من مذكراتها كلايكوت، صوت قلبي، وداخل الغلاف كتبت هذه العبارة: إليك كتابي، إنه يفسر شيئا من علاقتي بابنتي التي توفيت بسبب سرطان الثدي في اليوم 30 من شهر إبريل في وحدتك. بعد قراءتي للمذكرات أملت أن توافق بيتي على إجراء مقابلة من أجل هذا الكتاب، وكما اتضح لاحقا كانت بيتي تفكر فيه بعد أن خطت لتوها المقطع المقتبس في بداية هذا الفصل. كانت مهتمة بمعرفة المزيد عن وجهة نظري، وأملت أن أساعدها في فهم بعض الأشياء التي قالتها بربرا إيلين في الأشهر الستة الأخيرة من حياتها. لم يكن الحوار الذي دار بيني وبين بيتي عاديا، لكن بيتي كراوزك ليست بالمرأة العادية. كانت مشهورة في كولومبيا البريطانية وخارجها بسبب نشاطها في القضايا البيئية. يشير عنوان كتابها الأول إلى محمية غابات مطيرة عالمية على الساحل الغربي تدعى صوت كلايكوت، والتي وقعت تحت تهديد قطع الأشجار منذ بضعة سنوات من قبل أصحاب المصالح. في سبتمبر من عام 2001 سجنت بيتي البالغة من العمر 73 عاما لمدة 4 أشهر ونصف بتهمة ازدراء القضاء عقب احتجاج آخر على قطع الأشجار. وعلى الرغم من أن مذكرات بيتي تدور في الغالب حول تجاربها كمناضلة بيئية، فإنها تقدم كذلك تاريخا حيا وصادقا لحياتها الشخصية مع 4 أزواج و8 أطفال. عاشت بيتي حياة زاخرة بالأحداث، والآن صارت تلعب دور الأم البديلة لابن بربرا إيلين، جوليان،
الذي لم يكن عمره يتعدى العامين حينما توفيت والدته. نفست باربرا إيلين عن تعبيرات متكررة من الغضب العميق اتجاه والدتها في الأشهر الستة الأخيرة قبل وفاتها. ذلك هو الغضب الذي كانت بيتي كراوزك تكافح من أجل فهمه. ولدت بيتي كراوزك في جنوب لويسجانا، والتي كانت في ذلك الوقت على حد قولها مستنقعا كبيرا واحدا على الأغلب. كتبت في الجزء الأول من مذكراتها تقول: لم أنشأ لأكون متمردة، إنما نشأت لأكون امرأة جنوبية بيضاء فقيرة وريفية. الذاكرة شيء انتقائي للغاية وذاتي للغاية. في تجمع أخوي منذ عدة سنوات شعرنا أنا وأخي وأختي باستغراب وذهول نوعا ما حينما أدركنا أن كل واحد منا كان يشعر بأن أسرته تفضل أخويها عليه. أعرف يقينا أني شعرت بأن أبواي يفضلان أخواي. ما زلت أفعل في الواقع. أخي هو أكبرنا والصبي الوحيد، لذلك كان يحوز أغلب الاهتمام، وما تبقى كان يذهب إلى أختي لأنها كانت أصغرنا وأكثرنا رهافة. كنت أنا فتاة كبيرة وبصحة جيدة ويمكنني تسلية نفسي، لذا لم يلاحظني أحد بصفة خاصة، الأمر الذي ناسبني تماما على حد علمي. لم تكن لتحب أن يلاحظك أبي لو كنت مكاني، إن فعل فأنت في ورطة. ليس كأنه قد ضرب أيا منا قط، لكن التهديد كان حاضرا على الدوام. كنا هناك لنرى لا لنسمع، ولا نرى إلا بأقل قدر ممكن. كانت أمي مختلفة، دافئة ومحبة، على الرغم من أني كنت أعلم دائما أنها تفضل أخي وأختي، فقد كانت تفيض بالحب، حتى إن بعضا منه انسكب علي أنا الأخرى. ذات مرة بعد أن كبرت واجهت أمي بمعرفة السرية، وآلمها ذلك وباغتها، وأصرت أنها لئن كانت تولي مزيدا من الاهتمام لإخوتي فذلك لأنهم كانوا يحتاجون إليها أكثر مما فعلت، وأني كنت دائما أكثر استقلالا من الناحية العاطفية. على الرغم من هذا الاستقلال العاطفي البادي للعيان، عانت الشابة بيتي كوابيس موحشة وتخيلات عصيبة في الظلام. رحلت عن منزلها في وقت مبكر، وتزوجت أول رجل راشد يطلب خطبتي ويثبت فعليا أنه قادر على الوفاء بالتزاماته المالية. بعد فترة وجيزة تركت زوجها، ولكن ليس قبل أن تنجب منه 3 أطفال. كان إلى حد ما مهووسا بجمع أغشية البكارة السليمة، ويبدو أنه لم يستطع التوقف بعد زواجنا. لقد جمع في النهاية عددا أكثر مما ينبغي. تبع ذلك 3 زيجات و5 أطفال آخرون في العقدين التاليين. كان ترتيب باربرا إيلين هو السابع بينهم، حيث ولدت قبيل انتقال بيتي كراوزك للعيش في كندا عام 1966، عندما كنت أجر ورائي 7 أطفال، وكان زواجها الثالث على شفير الانهيار. عاشوا في مدينة كيريليك بإنتريو. كان زوجها الثالث أستاذا جامعيا مدمنا لعمله وباردا عاطفيا، وكان أيضا سكيرا. كتبت تقول: لم أكن أحب جون عندما يثمل، كان يميل إلى التصرف بتعال واتهامية بغيضة، لذلك وجدت نفسي أتحاشى المواقف الاجتماعية نفسها التي كنت قبل ذلك أنشدها،
وتفاقم اكتئابي. بدأت أنظر إلى جون وأتساءل عمن يكون حقا. ظننت أن أول شتاء بكيرل ليك لن ينتهي أبدا، وأن الربيع لن يحل. في الواقع لم يحل الربيع فعلا. أعتقد أن الشخصين اللذين شعرا بأكبر قدر من الإحباط في ذلك الربيع الوهمي كان أنا والطفلة باربرا إيلين. وجدت بيتي مخرجا من علاقتها بزوجها عن طريق الوقوع في حب رئيس قسمه بالجامعة والعودة معه إلى كولومبيا البريطانية، وهناك نشأت باربرا إيلين في الغالب، على الرغم من تنقلات الأسرة ذهابا وإيابا بين شرق كندا وغربها وبين الولايات المتحدة وكندا. باء زواج بيتي الرابع كذلك بالفشل، لكنها وجدت مع مرور السنين إحساسا أكثر صدقا بذاتها كإنسانة وامرأة وناشطة. أما باربرا إيلين فقد كانت طفلة حساسة تعاني مشكلات صحية، وفي سن الرابعة بدأت تعاني نوبات قيء لم يبدو أن أحدا استطاع تشخيصها. تكررت هذه النوبات بشكل متقطع على مر السنين، وصار الآن لدى بيتي يقين بأنها مرتبطة بالضغوطات التي واجهت ابنتها في الحياة. أصبحت باربرا في سنوات بلوغها مدمنة للمسكنات المخدرة والمهدئات التي كانت تضخها في جسدها، وظلت تكافح إدمانها للمخدرات حتى لحظة تشخيص إصابتها بسرطان الثدي. ولأنها لم تشهد استقرارا قط، عجزت عن إقامة علاقة وثيقة ومستمرة مع رجل. كانت تنتقل من علاقة إلى أخرى. ولد جوليان عندما كانت باربرا إيلين في 25 من عمرها، ولكن عندما تزوجت بعد ولادته بفترة قصيرة لم يكن زواجها من والد طفلها. تقول بيتي كراوزك: لم يدم هذا الزواج طويلا. لم يكن مارتن قادرا على التأقلم مع الزواج وتربية طفل ليس من صلبه في الوقت نفسه. كانت باربرا ذكية وحساسة ومبدعة إلى حد بعيد. كانت راقصة، أشرفت في مرحلة ما من حياتها على مدرسة باليه للأطفال. كانت تعتني بجوليان وتعطي بعض دروس الرقص في فانكوفر عندما اكتشفت إصابتها بالسرطان. أخبرتني أنها خضعت لتصوير الثدي الشعاعي هذا، وأنهم يريدون ببساطة استئصال الثدي. لم تكن مستعدة لتقبل ذلك. كانت باربرا تتمتع بذكاء حاد. مضت تبحث في كل ما نشر عن نوع السرطان الذي أصيبت به، وتحرت عن نتائج العلاج في فئتها العمرية بالولايات المتحدة وكندا. لم يعجبها ما اكتشفته. قالت: لن أمر بكل ذلك. لا أريد أن أصاب بالغثيان. لا أريد أن أكون مشوهة. لا أريد كل معاناة العلاج الكيميائي تلك. سأعالج السرطان بطريقة كولانية، وسأبذل قصارى جهدي معه. الكولانية هي الفكرة القائلة بأن الأنظمة الطبيعية لا بد أن ينظر إليها على أنها متكاملة وليس كمجموعة أجزاء. ثم طلبت مني أنا وجون أن ندعم قرارها وأن نحاول عدم التدخل. قلت: كيف شعرت إزاء ذلك؟ كان الأمر مروعا. أردت أن أفعل شيئا على الفور. حاولت الضغط عليها كي تنظر إلى بعض الخيارات الأخرى، ثم فجأة استشاطت غضبا وإصرارا وصرخت في وجهي. لم تصرخ في وجهي قط قبلها. ظلت غاضبة مني طوال الأشهر ال6 الأخيرة من حياتها. قبل ذلك لم يكن غضبها يستمر. كانت عندما تغضب مني تكتفي بقول: لا مشكلة يا أمي،
إن كان هذا رأيك فليكن، ثم تصفق بابها أو شيء من هذا القبيل، لكن عندها ينتهي الموضوع. ذلك لا يعد تعبيرا عن الغضب، إنما في الغالب تعبير عن الهزيمة والإحباط. كنت دائما أؤذيها لسبب ما ولا أعرف لماذا. أعتقد أني كنت أمًا فظيعة لهذه الطفلة، كانت شخصيتي مؤذية لها. ما بالك تذرفين الكثير من الدموع؟ أما زلت تشعرين بالذنب حيال الأمر؟ ربما ليس ذنبًا بقدر ما هو شعور بأنه لماذا لم يعطوها لشخص آخر يمكنه التعامل معها. كانت طفلة استثنائية في حساسيتها اتجاه العالم، فهمها للعالم، لطافتها مع العالم. لطافة؟ كيف كانت وهي طفلة؟ كان عقلها أكثر نضجًا من سنها بكثير. أينما اصطحبتها كان الناس ينبهرون بسلوكها وبمستوى، لا أريد أن أقول إنها تصرفت كشخص بالغ، ولكن بمستوى فهمها لعالم البالغين. ماذا عن جانبها العاطفي؟ جانبها العاطفي، كانت طفلة محبة وحنونة للغاية، كانت لطيفة لأقصى حد ومحبوبة جدا من الجميع، المفضلة لدى معلميها على الدوام. ومع ذلك لم يبدي الأطفال الآخرون استياء من هذا الأمر. هل راودك قط إحساس بأن أحدهم حاول التحرش بها من قبل؟ كانت هناك واقعة واحدة. كنا في لويزيانا لزيارة أمي وأختي. كان لدى شقيقتي 4 صبيان. كان أحد الصبية أكبر من بربرة بسنة وأضخم منها حجما، وكانت بربرة في 12 من عمرها تقريبا. لم تخبرني بهذا، ولم يكن حتى عدنا إلى كاليفورنيا أن أخبرت شقيقتها مارغريت. فجاءت مارغريت وأخبرتني أن ابن خالتها حاول اعتلاء بربرة. كان وحدهما في المنزل آنذاك، وشعرت بربرة بغضب شديد حيال ذلك. أتذكر أني سألت مارغريت: لماذا لم تأتي أختك وتخبرني؟ فقالت: ظنت أنه لأن دوريس أختك فسوف يحدث هذا الأمر فوضى كبيرة بينكما. ثم تحدثنا أنا وبيتي عن مرض بربرة وموتها. في الوقت الذي شخصت فيه بربرة بالسرطان، كانت بيتي تخوض انتخابات محلية لحزب الخضر، فتركت الانتخابات والترشح لقضاء الوقت مع ابنتها العليلة. سألتها إن كانت وجدت ذلك صعبا. قالت: لم يكن الأمر بهذه الصعوبة. كنت أشعر أننا بحاجة إلى بعضنا بعضا، ولكن ثمة شيئا في شخصيتي وجدته بربرة مزعجا على الدوام. كان صوتي مرتفعا أكثر من اللازم بالنسبة إليها، تصرفاتي مبهرجة أكثر من اللازم، كنت أكثر من اللازم بالنسبة إلى طبيعتها الأكثر رهافة. تلك هي الطريقة الوحيدة التي يمكنني من خلالها وصف الأمر. كنت صاخبة أكثر مما ينبغي، وحاسمة في آرائي أكثر مما ينبغي، وعدوانية في أفعالي أكثر مما ينبغي. وكانت هي تتمتع بشخصية مضادة، تحب أن تفكر مليا في أمورها، وتحاول الحصول على رؤية أشمل لشخصيات الآخرين. يبدو أنها اعتقدت أنك أكثر انتقادية مما تريد منك أن تكوني. كانت دائما تتهمني بأني انتقادية. كنت أبقى معها لبعض الوقت فتطلب مني الرحيل. كانت تخبرني دائما كلما سئمت مني واحتاجت إلى راحة لأنها تجدني متعبة. هل كان ذلك في الأشهر الأخيرة؟ نعم. لماذا برأيك حدث ذلك؟ لا يمكن أن تكوني متعبة،
لا يوجد إنسان متعب في حد ذاته. كانت شخصيتي تتعبها بعض الوقت، لم تكن تحتمل. متى يشعر المرء بالتعب؟ عندما يعمل بكد. هل تظن إذن أن وجودها معي كان كالعمل؟ كان عليها أن تعمل بكد بالغ وهي برفقتك. نعم، تتساءلين الآن لماذا أقول ذلك؟ استعدادك لسماع هذا يجعل منك إنسانة فريدة حقا، لكن حياتك كلها كانت بحثا عن الحقيقة، وأنا أعلم ذلك وأتفهمه. انظري، لقد دخلت بربرة حياتك في وقت انعدم فيه الاستقرار تماما. هذا صحيح. كنت تمرين بالمرحلة الأخيرة من علاقتك بجون عندما حملت بها، وتشعرين بوحدة مطبقة لم تشعري بالرفقة معه، وبدأت تدركين أن هذا الرجل على الرغم من كونه مثيرا للاهتمام من منظور العقل، فقد كنت بمفردك تماما من منظور القلب. كان سبيلك للفرار من العلاقة هو التورط مع والي، ثم ذهبت إلى تلك الرحلة إلى غرب كندا وأنت تجرين أطفالك خلفك. وما حدث في النهاية هو أن حصل جون على حضانة جميع الأطفال باستثناء بربرة إيلين. أصبح عليها فجأة أن تملأ فراغا هائلا في حياتك بدءا من بداية حياتها. إن طبيعة الضغط النفسي لا تكون دائما كما يظنها الناس في العادة. إنه ليس الضغط الخارجي التي تسببه الحرب أو خسارة المال أو وفاة شخص مقرب، إنما هو الضغط الداخلي الناتج عن الاضطرار إلى التكيف مع شخص آخر. يبدو لي أن السرطان والتصلب الجانبي الضموري والتصلب المتعدد والتهاب المفاصل الروماتويدي وكل تلك الأمراض الأخرى إنما تحدث لأناس يعانون ضعف الإحساس بذواتهم كأشخاص مستقلين، وذلك يعني أنهم على المستوى العاطفي على الرغم من أنهم قد يكونون ناجحين إلى حد كبير فنيا أو فكريا، يعانون إحساسا ضبابيا بالذات. إنهم يعيشون كرد فعل لأفعال الآخرين دون أن يشعروا أبدا بهويتهم الحقيقية. انتقال بربرة من رجل إلى آخر يثبت أن إحساسها بذاتها لم يكن كافيا لمساندتها. بمجرد أن تنتهي علاقة ما لابد أن تخوض علاقة أخرى كي تشعر بالرضا عن نفسها، ويدخل الإدمان في هذا الإطار أيضا. أتت حياتك في وقت كنت فيه محرومة ومنهكة عاطفيا بصفة خاصة. أعتقد أن تطورها الفكري السابق لأوانه هو ما يحدث للأطفال الأذكياء والحساسين عندما لا تكون البيئة العاطفية قادرة على احتضانهم كفاية. يطورون هذا الفكر القوي الحاد ليحتضنهم بدلا من ذلك، ومن هنا يأتي نضجهم الفكري وقدرتهم على التواصل مع الكبار. كان الناس يخبرونني بمدى نضجي عندما كنت طفلا، لطالما اعتقدت أني كنت كذلك، لأن الطفل في هذا الوضع يبدو ناضجا إلى حد بعيد، ولكن عندما أنظر إلى نفسي من الناحية العاطفية أجدني طفوليا جدا. إنني الآن في 58 من عمري وما زلت أحاول أن أنضج. هذا مثير للاهتمام جدا. ما لا يتطور في أحد الجوانب يتطور بشكل مفرط في جانب آخر، ما دام الطفل ذكيا كفاية ليفعل. طورت بربرة تفكيرها بصورة هائلة كي تشعر بالراحة. أعتقد أن ذلك لأنك لم تكوني قادرة على مدها بالعون العاطفي الذي احتاجت إليه وهي صغيرة. أتفق معك.
عندما يعجز الآباء عن بذل جهد للحفاظ على العلاقة، يتعين على الطفل أن يفعل ذلك بنفسه، وقد فعلت عن طريق التصرف كفتاة مهذبة، كفتاة سابقة لسنها، فتاة ناضجة فكريا. وعندما بلغت سن التفكير المجرد في نحو 13 أو 14 من عمرها، السن التي تنشأ فيها تلك الروابط في المخ فعليا، أصبحت فجأة مسبارك الفكري. لم تعد العلاقة قائمة على احتياجاتها بقدر ما هي على احتياجاتك أنت. في واقعة ذلك الفتى الذي حاول اعتلائها، كانت تحميك من آلامها العاطفية بعدم إخبارك. لم ترد لك أن تعرفي، كانت تعتني بك، أرادت أن تحفظ سلام الأسرة. ذلك ليس دور الطفلة. دور الطفلة هو أن تذهب لوالدتها وتقول: لقد حاول ذلك اللقيط اعتلائي ليذهب سلام الأسرة إلى الجحيم. أعلم أن هذا هو ما أردت منها فعله، لكنها لم تتعمد فعل أي من هذا. إن الأمر كله يعود إلى تجربتك أنت كطفلة. لقد مررت بوقائع مشابهة جدا مع ابن الأكبر، كتلك التي أخبرتني بها مع بربرة. قال لي ذات مرة: أبي، إنني لا أعرف أين تنتهي أنت وأبدأ أنا. هذا هو ما حدث بالضبط. لطالما قلت إنني لست قلقا من أن يغضب أطفالي مني، بل أخشى ألا يغضبوا مني كفاية. ما رأيته من بربرة أخيرا في الأشهر الستة الأخيرة من حياتها كانت بداية وضعها للحدود. كانت تقول لا، وكان الغضب الذي قمعته يتحرر. صحيح، هكذا أرى الأمر. فالناس الذين التقيتهم من مرضى السرطان وغيره يجدون صعوبة في قول لا والتعبير عن غضبهم. إنهم يميلون إلى قمع غضبهم، أو في أفضل الأحوال التعبير عنه بطريقة ساخرة، ولكن ليس بطريقة مباشرة أبدا. كل هذا ينبع من حاجتهم الأولى إلى إنشاء علاقة مع أحد الوالدين، لبذل جهد في هذه العلاقة. أعتقد أن بربرة كانت تبذل جهدا كبيرا للحفاظ على العلاقة معك. أذكر أني طرحت هذه المسألة معها بحذر شديد، وقد أشارت حينها إلى وجود خطب ما، لكنها لم ترغب في الحديث كثيرا أيضا. كانت منطوية على نفسها إلى حد بعيد. كنت غريبا عنها تماما، لم تكن لتبوح لي بمشاعرها. قالت بيتي كراوزك: لم يكن من السهل عليها أن تفتح قلبها لأحد. في الأشهر الأخيرة كانت تطلب مني في الواقع أن آتي وأدخن معها سيجارة حتى تسترخي قليلا وندردش. وكيف صارت تلك اللقاءات؟ صارت على نحو طيب، لأنها كانت تتحدث عن نفسها. كانت تقول: أشعر أنني لا أعرف ماهية السرطان، لكنه هنا ويبدو أنه عقاب لي. لقد جلبت السرطان إلى جسدي. أتذكر أني شعرت بالرعب وقلت: بربرة، لا أفهم ما تقولينه. فقالت: ذلك لأني أعده جزءا من حياتي الخاصة، وأنت أيضا جزء من هذا يا أمي. لديك حصة خاصة بك في سرطاني. أتعرف شيئا آخر يا جابور؟ لقد رأت أحدا في الليلة التي سبقت وفاتها. قالت إن ثمة رجلا أتى ليأخذها، وأخبرته أنها ليست مستعدة. في الليلة التالية قالت لي: ذلك الرجل أريده أن يأتي. قلت: أي رجل؟ هل تريدين أن أستدعي الطبيب؟ قالت: لا، الرجل الذي أتى من أجلي وأخبرته أني لست مستعدة.
قالت إنها أصبحت مستعدة الآن. كنت قد أخبرتها قبل تلك الواقعة بساعات قليلة أنها إن كانت سئمت من المرض فليس عليها أن تصمد لفترة أطول. قلت لا بأس، وعندها أخبرتني عن هذا الرجل، أخبرتني أنها صارت مستعدة له الآن، ثم توفيت في 8 من صباح ذلك اليوم. هل سبق لك أن قرأت أيا من كتابات كيبل-روس؟ أتعرف حيث تتحدث عن المرافقين، الناس الذين يأتون من أجلنا عندما نموت؟ كان ذلك غريبا جدا، جعل الشعر على مؤخرة عنقي ينتصب حقا. لماذا كان ذلك غريبا بالنسبة إليك؟ حسنا، هل تعني أن هناك شيئا يدعى بملاك الموت حقا؟ أهذا هو التفسير الوحيد؟ العقل يمر بتجربة ونحن نترجمها إلى صورة، ثمة معنى أعمق لشيء يحدث، لكن العقل لا يمكنه اختباره إلا من منظور الأفكار والصور. تبقى لدى بيتي سؤال واحد: لماذا يعجز الآباء عن رؤية آلام أطفالهم؟ لقد اضطررت إلى أن أطرح السؤال ذاته على نفسي، هذا لأننا لم نرى آلامنا. عندما قرأت الجزء الأول من مذكراتك رأيت الدليل في كتابتك على أنك لم تتعرفي على ألمك بعد، لذا كان من المستحيل بالنسبة إليك أن تري آلام بربرة بوضوح. إذا فكرت في الأمر من منظور علاقتك أنت وبربرة فحسب ستشعرين بمزيد من الذنب، وقد تتهمين نفسك بأشياء ليست لك يد فيها. الحقيقة هي أنك نتاج تربية معينة ونوع معين من الحياة. كانت حياتك تدور دائما حول محاولة العثور على نفسك وحول محاولة العثور على الحقيقة في العالم. كان ذلك نضالا حقيقيا، إنه لأمر مذهل ما قمت به بالنظر إلى الخلفية التي أتيت منها. ومع ذلك هل أنت متأكدة من أنك تريدين سماع هذا؟ أكمل رجاء. لقد أهديت الجزء الأول من مذكراتك إلى بربرة إلين، ولكنك أهديته أيضا إلى أمك الرائعة. ربما كانت أمك رائعة فعلا، لكنك عندما كتبت هذه الكلمات لم تكوني واعية تماما بمقدار غضبك منها وبكم الأذى الذي سببته لك. كانت أمي دافئة ومحبة، لكني كنت أعلم دائما أنها تفضل أخي وأختي علي. كانت تفيض بالحب حتى إن بعضا منه انسكب علي أنا الأخرى. كيف يشعر الطفل إزاء ذلك حقا؟ وجهة نظر من تلك؟ لم أشعر قط بأنني غير محبوبة. بالطبع لم تشعري بأنك غير محبوبة، ولا أقول إن والدتك لم تحبك، لكن السبب في عدم شعورك بأنك غير محبوبة يرجع جزئيا إلى أنك حجبت ألمك من هذا الأمر. تقولين بعد أن كبرت واجهت أمي بمعرفة السرية وآلمها ذلك وباغتها، وأصرت أنها لئن كانت تولي مزيدا من الاهتمام لإخوتي فذلك لأنهم كانوا يحتاجون إليها أكثر مما فعلت، وأني كنت دائما أكثر استقلالا من الناحية العاطفية. كانت تلك حيلتك الخاصة أن تجعلي الأمر يبدو وكأنك مستقلة عاطفيا لتحمي والدتك وتنحي مشاعرك المجروحة. كان ذلك قمعا لألمك، على الرغم من أني كنت أعلم دائما أنها تفضل أخي وأختي، فقد كانت تفيض بالحب حتى إن بعضا منه انسكب علي أنا الأخرى. هذه العبارة أيضا منظور شخص بالغ
يحاول إبعاد نفسه عن الواقع العاطفي للتجربة. منظور الطفل مختلف. كيف شعرت فعليا في ذلك الحين؟ أعلم أنني كنت أستاء من الاهتمام الذي ينصب على أختي الصغيرة كلما حبست أنفاسها وصار لونها أزرق. في وقت لاحق درست أختي لتمارس مهنة التمريض، لتحصل على شهادة تمريض، وأنجبت 4 أطفال. كانت مدمنة وسكيرة، وتوفيت قبل أن تبلغ 50 من عمرها بسبب جرعة زائدة. حاولت والدتي باستماتة معها. تعاجلين بالدفاع عن والديك، ذلك لأنني أم. أعتقد أن ذلك لأنك تدافعين عن نفسك ضد ألمك في علاقتك بوالديك. كانت تنتابك كوابيس. ستنتاب الكوابيس أي شخص لو شرب كمية الشاي المثلج التي كنت أشربها. تدور الكوابيس حول مخاوفنا الأعمق. يخاف الطفل من الوحوش الكامنة تحت سريره، فتضيئين نور الغرفة وترينه أن الوحوش ليست هنالك، وفي الدقيقة التالية تجدينه خائفا من الوحش مجددا. مما يخاف حقا. إنه خائف من عدم وجود حماية، من عدم وجود احتواء كاف. ربما كان هناك شيء وحشي في أحد الأبوين. ربما كان أحد الأبوين غاضبا، فصار الطفل خائفا بشدة. يتعاظم كل هذا الخوف لدى الطفل فيخلق عقله صورة الوحش. كانت الكوابيس التي تراودني مرتبطة بأبي. كنت أمقته. منذ وقت ليس ببعيد تحدثت مع أخي الذي كان أكثرنا تعرضا للتعنيف من أبي. أصبح مهندس طيران في نهاية المطاف. إنه شخص عملي ومتفوق فعلا في مجاله، على الرغم من إدمانه الدائم للكحول. قال لي منذ فترة ليست ببعيدة: أتعلمين يا بتي، لطالما أعجبت بك ونحن أطفال، لأنك لم تخشي الوقوف في وجه أبي. ذلك ليس صحيحا. كنت مرعوبة من أبي، لكني أظهرت بعض المقاومة. بالنسبة إلى أخي، كنت في ذهنه من المقاتلين الأحرار، لأنه لم يكن ليقول كلمة واحدة لأبي. كان أبي ينعته بالمخنث لأنه لم يفعل شيئا سوى الدراسة والمذاكرة طوال الوقت. وسبب آخر لرؤيتك كوابيس تخص والدك هو عدم استطاعتك الحديث عن أي من هذه المشاعر مع والدتك. ماذا كنت لأقول لها؟ أنا أكره أبي ولست أدري ماذا بحق السماء تفعلين معه؟ لا، يكفي أن تقولي: أمي، أنا أكره أبي. لم تكن لتمررها مرور الكرام. يأمرنا الكتاب المقدس ببر الوالدين. لا ألوم الأم على بقائها في هذه العلاقة، فإن لها ماضيها الخاص. لعلها عجزت عن المقاومة خوفا من زعزعة استقرار الأسرة. لكن بالنسبة إلى الطفل فإن الجرح الأكبر يأتي من تجربته مع الأم. من جسد الأم نأتي وإليها ننتمي. الأم هي الكون بالنسبة إلينا. الكون هو ما يخذلنا عندما يتصرف الأب كشخص مسيء ومهدد. إما أن يحمينا الكون وإما لا يحمينا. لا أقول إن هذا خطأ الأم، فالمسألة لها علاقة بوضع المرأة في المجتمع وبالعلاقات التي يتورط فيها الناس، لكني أتحدث فقط عن تجربة الطفل. فعلى الرغم من عدم وعي الطفل نظرا إلى أنه لن يفتقد شيئا ما لم يكن معتادا إياه، فإنه في الواقع يشهد هجرانا من أمه. عندما تقولين إنها لم تكن لتمررها مرور الكرام، فأنت في الحقيقة تقولين
إن والدتك لم تكن قادرة على سماع جذور مشاعرك. نحن لا نميل إلى عد ذلك الأمر جرحا، لكنه جرح أعمق من أي شيء آخر. ثمة كتاب نسوي رائع لدوروثي دينرستاين بعنوان حورية البحر والمينيتور. يناقش هذا الكتاب كيف أن الدور الحصري الذي تلعبه المرأة في التنشئة المبكرة للأطفال يشوه نمو الطفل، فعندما تتزوج المرأة برجل غير ناضج تصبح أيضا أمًا لزوجها، ولا يعود لديها الانفتاح والطاقة الكافيان لأطفالها. لذلك فإن منافسك الحقيقي في حب أمك لم يكن أختك، كان والدك. هذا غريب حقا، لأننا جميعا قبل وفاة أختي كنا نتحدث ذات يوم عن والدي. العداء الذي أشعر به اتجاه أبي لا يقارن بما شعر به أخي وأختي، كلاهما كرهاه بشدة. كنا نتحدث عنه عندما دخلت أمي الغرفة وقالت: أتعلمون أيها الأطفال، لطالما شعرت بالغضب منكم كلما تحدثتم عن أبيكم، لأن والدكم كان رجلا صالحا. ثم قالت أيضا: لا أظن أني أوليت اهتماما كافيا لأي منكم. لو عدت بالزمن مرة أخرى سأولي اهتماما أكبر لكم جميعا واهتماما أقل لأبيكم. ربما، لكنها لا تدرك على الأرجح أنه كان ينال قدر الاهتمام الذي يرغب فيه. لم يكن ليتركها بسلام لو وجد اهتمامها به ناقصا. بربرا إلين وخالتها التي ماتت بسبب جرعة زائدة، وخالها مدمن الكحوليات، ووالدتها الشجاعة بيتي، وجميع أطفال بيتي جميعهم عانوا بدرجة أو بأخرى من عدم النضوج المرهق لوالد بيتي ونقصان الحزم الحقيقي من والدتها. وقد عانى هذان الوالدان أيضا وحملا عبء أجيال. لا يقع اللوم على أحد، لكن أجيالا وراء أجيال عاشت لتلعب دورا في نشأة سرطان الثدي لدى بربرا إلين.